فوريني اساطير. هي واحدة من اقوى الفعاليات على روم اوسب لاوسب. نشوف مين اقوى اوسب واللعب على المليان يعني. الله عليك. لقد تمت مقاطعة بلاستيك ال live بصورة مفاجئة، رجع للبث المتابعة. يا اخوان طلع من ال live، طلع اللعب اوسب كذا. طلع من ال live ولا ما طلعش ولا شو؟ يا اخوان الفوز كلياته. لا عظمة. وين الأوسبيات؟ يا أوسبيين تعالوا علي، إذا فيك أوسب يطلع. أبو الأوسبات أمن جهة شمال، أمن جهة شمال، أوسب أوسب أوسب، أمن جهة شمال، تعالوا علي. وين راح؟ وين راح يا اخوان؟ اللي بموت لا يرجع غير بشخصية اوسب، تمام؟ لا مين نزل؟ اللي نزل في البيج مام لا يلعب، لا يلعب، لا يلعب، لا يلعب، ارجع ارجع بيج مام، بيج مام ارجع، بيج مام ارجع، ارجع ارجع، روح روح روح، لا تطلع، لا تطلع تقاتل بيج مام، لا تطلع تقاتل ساندي، لا تطلع تقاتل لو، لا تطلع تقاتل. ارجعوا يا اخوان، ارجعوا، لا حدا يقاتل، تمام؟ اخوان والله عيب عليكم، انا صار لي ساعة بفهم فيك. اقتلوهم اقتلوهم، البيج مام والمش بيج مام وكل واحد مش اوسب اهجموا عليه، تمام؟ لا تضربوا على الاوسبيين، اضربوا على المش اوسب، تمام؟ المش اوسب يا اخوان شو بتعملوا؟ شو بتعمل اوسب؟ صح، اقتلوا اقتلوا كل واحد مش اوسب، تمام؟ كل واحد مش اوسب اقتلوه. وانا مش فاهم انا بالضبط علي. بس حلوة، بس حلوة، بس حلوة، حلوة. استنى استنى انا بعلم لك عليه. تعال علي ابو الاسبيات. مية مية والله، حلوة حلوة حلوة، بتسلي بتسلي، صح ما فعالية مش قوية بس حلوة. اخوان هسه عندي فعالية اقوى، هسه راح اعطيكم فعالية اقوى اقوى بكثير واحلى، وبمقطع شورت قصير راح اخليها تشنط. بس بعطيكم فعالية الاقوى من هاي، تمام؟ فعالية الاقوى من هاي. هسه بدي اورجيكم الشخصية اللي نحطها، والفيديو كله ثاني راح يكون، تمام؟ يلا شوف. شو ماله مش راضي يدخل؟